مرحبا بكم معنا النجم المغربي الرائع نايف أكرد. نايف، مرحبا بك، شكرا جزيلا على الحضور معنا. كيف تعيش هذه التجربة في الريال سوسيداد؟ والله تجربة زوينة. الحمد لله، الفريق عاوني بزاف باش نتأقلم في الدوري الاسباني. الدوري الاسباني كينطبق مع الطريقة ديال اللعب ديالي. كان واحد الاقبال كبير من جهة الفرقة، فانا فرحان بزاف والحمد لله. ما هو المختلف في هذا النادي؟ لماذا اخترت الريال سوسيداد؟ نادي عائلي، اول حاجة كتحس بها النهار الاول، نادي عائلي. انا كمغربي كنعرفوا الشعبية في المغرب مهمه، الناس قراب بعضياتهم، فالاسلوب الباسكي بحال المغربي شويه، ومع عائله وحده. جاتني سهلة انني نتاقلم هنايا والحمد لله. واخا ماشي البداية الموسم اللي كنا كنتمناو، لكن اللاعب في طريقه اللعب، في طريقه خروج الكره، فانا فرحان بزاف. كما تعلم، الكرة المغربية من تميز لآخر، الجميع يتحدث.